العنصرية موجودة. الناس يتأذون، وفقط لأنه لا يحدث لك فهذا لا يعني أنه لن يحدث. ملخص كتاب جريمة الولادة، قصص من الطفولة في جنوب أفريقيا، تأليف تريفور نوح، بصوت علي شاهين. عانى جنوب إفريقيا من الفصل العنصري، فعلى الرغم من أن غالبية سكانها من السود، إلا أن البيض سيطروا عليهم بشكل كبير، فقد استخدموا مبدأ التفرقة بين السود وقسموهم إلى قبائل صغيرة اعتمادا على اللغة التي يتحدثون بها، كلغات الزولو والكوسا وغيرها من اللغات. فانتشرت العنصرية والتفرقة أيضا بين السود أنفسهم، وتقاتلوا فيما بينهم، ونتيجة لذلك أصبح البيض معنيين بالتحكيم بين السود، فمنحوا بعضهم حقوقا تزيد عن الآخرين بهدف تنمية النزاع بينهم، وبذلك هيمن البيض. في ذلك الوقت حاول رئيس البلاد نيلسون مانديلا إنهاء الفصل العنصري، ولكنه واجه صعوبات عديدة. وعلى الطرف الآخر كانت ولادة تريفور نوح تعد جريمة في نظر القانون، لأن والده أبيض البشرة وأمه سوداء البشرة، مما أدى به للدخول في العديد من المشاكل والتحديات الصعبة أثناء نشأته في هذا المجتمع العنصري. فهل أنت مستعد لتعرف المشاكل التي واجهته في طفولته وشبابه، وتتعرف على طبيعة الحياة الصعبة في جنوب إفريقيا؟ الفصل الأول. عانت والدة تريفور نوح بعد ولادته بسبب قوانين الفصل العنصري. أنا تريفور نوح، سأخبركم بقصتي التي بدأت منذ ولادتي في جنوب إفريقيا في الفترة التي انتشرت فيها العنصرية. تنتمي والدتي باتريشيا نومبويزيليو نوح إلى شعب الكوسا، وهي متدينة بشكل كبير جدا، وكانت تجبرني دائما على الذهاب إلى الكنيسة، ولكن ليس كنيسة واحدة بل 3 كنائس، واحدة للسود والثانية للبيض والثالثة للعرق المختلط. أما والدي فيدعى روبرت، وهو رجل أبيض سويسري ألماني، ومن الجدير بالذكر أنه في فترة تعارفهما كانت قوانين الفصل العنصري تمنع إقامة العلاقات بين البيض والسود. بعد ولادتي عام 1984 لم تتمكن والدتي من اصطحابي خارجا وحدها، إذ إنها ستصبح معرضة للسجن إذا ما رآها شرطي تحمل طفلا مختلط الأعراق، لذا طلبت من امرأة ملونة مختلطة الأعراق مرافقتها، وتظاهرت بأنها خادمة لها. لم يكن الوضع أسهل في قرية أسرتها، ففي تلك القرية التي تدعى سويتو لم يكن مسموحا أبدا بوجود طفل ملون، لذا منعت من الخروج واللعب مع بقية الأطفال. لعلكم تتساءلون متى بدأ البيض بالسيطرة على جنوب إفريقيا ولماذا اختاروها؟ الفصل الثاني. ساهم الالتفاف الشعبي حول نيلسون مانديلا في الحد من الفصل العنصري في جنوب إفريقيا. لنعد إلى الصفحات الأولى من التاريخ لنعرف أين بدأت المشكلة. في عام 1652 قامت شركة الهند الشرقية الهولندية بإنشاء مستعمرة لها في إفريقيا عند رأس الرجاء الصالح، المنطقة التي عرفت فيما بعد باسم كيب تاون، وكان الهدف منها إيجاد مكان لترسو فيه السفن القادمة من أوروبا والهند. قام الهولنديون باستخدام القوة للسيطرة على السكان المحليين، وتمكنت بريطانيا فيما بعد من السيطرة على هذه المستعمرة، وقامت بإلغاء قوانين العبودية التي مارسها الهولنديون نظريا، ولكنها لم تتنازل عن الناحية العملية، وزادت ممارساتهم العنصرية أثناء اكتشاف مناجم الألماس والذهب بهدف إخضاع هذه الثروة لسيطرة البيض. كان نيلسون مانديلا من الكوسا الذين شنوا حربا طويلة ضد البيض، ولكن لم يفلح قتالهم، لذا اتخذ رؤساء الكوسا نهجا آخر، فاتفقوا على تعلم اللغة الإنجليزية ليفهموا ما يقوله الرجل الأبيض وليتمكنوا من التفاوض معهم. وعندما كان عمري حوالي 5 سنوات أطلق سراح مانديلا الذي سجن بسبب آرائه السياسية المعارضة للحكومة، وكان الجميع سعيدا ولم أفهم لماذا، ولكن
كل ما سمعته بأن الفصل العنصري قد انتهى. ولكن هل فعلا انتهت المشاكل في جنوب إفريقيا؟ الفصل الثالث. عانت جنوب إفريقيا من حرب أهلية بين القبائل من أجل الوصول للسلطة. لم تنتهي المشاكل في جنوب إفريقيا بخروج مانديلا من السجن الذي ساهم في الحد من الفصل العنصري بين البيض والسود، بل بدأت النزاعات بين قبائل السود لمعرفة من سيحكم البلاد. فقد كان حزب إنكاثا فريدوم بارتي الذي يتألف من الزولو يحارب بشدة المؤتمر الوطني الإفريقي الذي تقوده جماعة الكوسا. كانت أعمال العنف قوية ودموية بينهم، وعندما كنت صغيرا رأيت ذلك العنف. ففي أحد أيام الأحد أردنا الذهاب إلى الكنيسة، وعند عودتنا إلى المنزل لم نجد أي حافلة، فقررت والدتي إيقاف سيارة والطلب من صاحبها أن يوصلنا. وفي الطريق أوقفنا رجل من الزولو كان يحمل سلاح الهراوة، وبدأ بالصراخ على السائق وهو ممسك السلاح بيده. ونزلت والدتي لتخبر الرجل بأنها طلبت من السائق إيصالها، وعندما رآها علم بأنها من الكوسا، وشاهدني معها طفلا مختلط الأعراق، فبدأ بالصراخ عليها ونعتها بألفاظ سيئة. حاول الرجل قتل والدتي، فبدأت بالصراخ ودفعتني خارج السيارة ورمت بنفسها مع أخي الصغير خلفي، وأخبرتني أن ذلك الرجل يريد قتلنا. هربنا بسرعة، وعندما شعرنا بالأمان توقفنا ولاحظنا بأننا مصابون بجروح متنوعة والدماء تغطي أجسادنا. لقد شعرنا بخوف كبير، لكننا نجونا. لا يقل هذا التوتر عن ذلك الموجود في أسرتي، فهي أسرة غريبة تهيمن عليها النساء. لماذا؟ اقتباس. إذا تمكنا من رؤية ألم بعضنا البعض والتعاطف مع بعضنا فلن يستحق الأمر أن نرتكب الجرائم في المقام الأول. الفصل الرابع. اهتمت والدة تريفور بتعليمه اللغات الرئيسية الموجودة في جنوب إفريقيا. لقد عشت في أسرة غريبة تقودها النساء، لأن الرجال إما كانوا يدخنون طوال الوقت أو أنهم تركوا المنزل. وكان والدي يأتي بفترات متقطعة بسبب قوانين الفصل العنصري التي تحرم عيش السود مع البيض. وفي المنزل كانت الجدة فرانسيس نوح المتحكم الحقيقي، فهي من كان يدير العائلة. وهناك العمة سيبونجل التي كانت دائما تتشاجر مع زوجها، والجدة كوكو وهي عمياء تقضي أيامها جالسة بجوار الموقد. لقد منحت العديد من الامتيازات من قبل عائلتي، ليس حبا لي بل خوفا من العقوبات المفروضة من قبل الحكومة تجاه السود في حال ضربهم لطفل أبيض أو أقرب إلى العرق الأبيض. حاولت والدتي الاهتمام بي لأصبح رجلا مهما، لذلك علمتني العديد من اللغات وخاصة الإنجليزية التي تمنح صاحبها امتيازات كثيرة في البلاد، ولغة الزولو لأنها ترتبط بعلاقة وثيقة مع الكوسا، والألمانية لأنها لغة والدي، ولغة السوتو التي يتحدث بها عرق السوتو في جنوب إفريقيا. ساعدني هذا الأمر على التعامل مع الجميع بشكل سهل خاصة في المدرسة، وشعروا بأنني واحد منهم. وهنا اكتشفت بأن اللغة يمكنها توحيدنا، فأنت عندما تتحدث بلغة الطرف الآخر فأنت تشعره بأنك تنتمي إلى نفس مجموعته. في يوم من الأيام جلست أمي معي وأخبرتني بأنني الشيء الوحيد الذي تشعر بالانتماء له، فقد عاشت طفولة صعبة خاصة بعد طلاق والديها، ولكنها تمكنت من دخول إحدى المدارس التبشيرية وتعلم اللغة الإنجليزية، وهذا ما منحها فرصة العمل كسكرتيرة وجني بعض المال. وانتقلنا فيما بعد إلى حي إيدن بارك الملون، ولكن هل تحسنت حياتنا فيه؟ الفصل الخامس. ترك تريفور المنزل بسبب تعامل زوج والدته العنيف معه. كنا نعاني كثيرا في إيدن بارك، فقد كانت أمي تحاول جاهدة شراء بعض الطعام والكتب لي، ولكنني شعرت بمتعة كبيرة في ذلك الحي.
لأنه منحني خبرة حياتية كبيرة فيما يخص التعامل مع الآخرين، ومنحتني والدتي القوة لأعبر عن أفكاري وآرائي دون خوف. وهذا الأمر جعلني متمردا في المدرسة، وتعرضت بسبب ذلك للعقاب عدة مرات. وطوال طفولتي ومراهقتي تسببت بالكثير من المشاكل لنفسي. عندما بلغت 24 أمرتني أمي بالبحث عن أبي بهدف التعرف عليه، فكل ما أعرفه عنه بأنه طاهٍ ولديه مطعم ولديه أخت أكبر منه لم أرها في حياتي، وكان يكره العنصرية بشكل كبير. انقطعت علاقتي به عندما بلغت 13 لأنه انتقل إلى منطقة أخرى، وتمكنت بعد جهد كبير من مقابلته، لكنه كعادته كان كتوما جدا، فلم أتمكن من توطيد علاقتي به. عندما تركنا والدي تزوجت أمي من رجل يدعى هابيل، الذي كان مدمنا على الكحول وعنيفا، وحاول قتل والدتي مرارا، وبسببه تركت المنزل في مرحلة الثانوية، واضطررت للبحث عن عمل للحصول على بعض المال. لكن أحد الشبان ويدعى سيزوي علمني كيف أبيع الأقراص المدمجة المقرصنة. هذا الأمر سبب الكثير من المشاكل لي، ودخلت السجن عدة مرات. حاول هابيل قتل والدتي، لكنها نجت بأعجوبة، وبسبب القوانين ولكثرة معارف هابيل لم يتم سجنه، بل ترك تحت المراقبة لمدة 3 سنوات، وأنا حاولت إكمال حياتي وتحسينها. فقرة بارزة من الكتاب. في المجتمع نفعل أشياء مروعة لبعضنا البعض، لأننا لا نرى الشخص الذي يؤثر في الأمر، لا نرى وجوههم، نحن لا نراهم كأشخاص. وهذا هو السبب الرئيس وراء بناء غطاء المحرك في المقام الأول لإبقاء ضحايا الفصل العنصري بعيدين عن الأنظار وبعيدين عن الأذهان، لأنه إذا رأى الأشخاص البيض السود على أنهم بشر فسوف يرون أن العبودية غير معقولة. نحن نعيش في عالم لا نرى فيه تداعيات ما نفعله بالآخرين لأننا لا نعيش معهم. الخاتمة. عاشت جنوب إفريقيا تحت الاستعمار والفصل العنصري لفترات طويلة جدا. حاول نيلسون مانديلا القضاء على الفصل العنصري بشكل نهائي، وادعت بريطانيا بأنها ستعمل على إنهاء الفصل العنصري في جنوب إفريقيا بشكل كامل، لكنها لم تقم بتطبيق ذلك فعليا، بل طورت طرقا جديدة وحديثة للفصل العنصري بين السود والبيض والملونين. في ذلك الوقت ولد تريفر نوح من أبوين بعرقين مختلفين. عانت والدته ذات البشرة السوداء في تربيته، وكانت خائفة دائما من قوانين الفصل العنصري التي يمكن أن تؤدي بها إلى السجن إن شاهد أحد الشرطة ابنها الملون معها. وكانت أسرته تحت سيطرة النساء بسبب غياب والده الأبيض عن البيت، ولكن والدته اهتمت بتعليمه اللغة الإنجليزية بالإضافة إلى لغات أخرى ساهمت في تعزيز علاقاته الاجتماعية مع الآخرين. وأخيرا ترك نوح منزل والدته بسبب معاملة زوجها القاسية معه، ليبدأ بشق طريقه نحو النجاح في أمريكا.